صديقي المشاهد، النهارده معانا قصه غريبه جدا، قصه كرامه مواطنه مصريه بتتهان على ارض مصر وتحديدا في الغردقه. حكايه مصريه اصيله بتصحى من الفجر عشان تشتغل علشان لقمه عيش حلال تاكل بيها عيالها، وفي الاخر تلاقي اللي يهددها ويقطع رزقها في بلدها وكانها غريبه، مع ان هي صاحبه المكان واللي بتهددها هي اللي غريبه عن المكان. انا محمد قنديل واهلا وسهلا بكم. ام كريم سيده مصريه زي ملايين الامهات، كل ذنبها ان نفسها حلو في الاكل، وقررت ان هي تعمل مشروع اكل بيتي علشان تساعد في مصاريف البيت. ست مكافحه وبطله ونموذج مشرف جدا. مشروعها بسيط وحلال على قد الحال، ولكن يبدو ان الحلال بقى بيضايق اللاجئين اللي كبسوا على نفسنا وخنقونا، والموضوع بقى مقرف لابعد الحدود. في المقابل في لاجئه سوريه بتدير شبكه كانتينات في مدارس. انا بصراحه ما اعرفش مين اللي سمح لها بالشغل اصلا، فبدل ما تنافس ام كريم بالشطاره والجوده والسعر، قررت ان هي تنافس بالصوت العالي والتهديد الصريح. بعتت فويس صوت لام كريم على الواتساب، هددتها بانها هتقطع عيشها وتبلغ عنها الصحه. ده تهديد مباشر، استعراض قوه، رساله واضحه ان السوق ده بتاعي والارض دي ارضي، وانت يا مصريه هنا مجرد ضيفه مالكيش مكان، انا صاحبه البلد مش انت. يعني باختصار، السوريه شافت ان ام كريم اشطر منها، انضف منها، ارخص منها، ضميرها حي لانها بتستخدم خامات افضل وانضف واسعارها احسن، فسحبت منها الزباين والمدرسين والطلاب بقوا بيشتروا من ام كريم. وبالتالي ام كريم من وهي في بيتها ما اتحركتش، بس دمرت مشروع السوريه اللاجئه بشطارتها. ولكن لحظه، لجأت مين؟ دي مستوطنه، حاجه كده شبه اللي بيحصل في الضفه الغربيه. هوب من حيث لا تدري تلاقي مستوطن يهودي جاي يقول لك دي ارضي، ده بيتي. هو ده اللي حصل مع ام كريم للاسف. تفاصيل الحكايه منشوره على فيسبوك، اكتب بس في خانه البحث ام كريم وهتشوف بنفسك مدى البلطجه اللي بتحصل ضد المصريين في بلدهم. تعالوا كده نسمع مع بعض تهديد اللاجئه السوريه للمصريه الجدعه ام كريم، ونرجع لبعض تاني. انت قفلتي المكالمه، مو مشكله، انا ما بيهمني، بس رح اقول لك شغله، انت حابه الشغله دي وما زال قلعوكي من رجع فيها، روحي خدي لك كانتين بالمدرسه احسن ما عم تقطعي على رزق العالم. انا كلمتك بالذوق بس طلعتي ما فيكي ذوق ولا فيكي دم، بس انا رح اعرف اتصرف معك كيف، وانا حطيتك براسي باذن الله. باذن الله انا حطيتك براسي، يا بتزوقي على دمك وما بقى تجيبي طلبات لا مدرسين ولا غيرهم، يا اما اقسم بالله لجيب لك الصحه على وسط بيتك، اقسم بالله عم بحكي جد، واللي بايدك اعمليه، لانه انت فعلا وحده يعني ما فيكي ذوق. انا عم حاكيكي بالذوق ورحتي سكرتي، بس انا برضه رح اقول لك ان شاء الله ان شاء الله الفلوس اللي حتاخديها منها تصرفيها على صحتك وعافيتك انت وجوزك وعيالك، يا رب الفلوس دي بتاخديها وبتروحي فيها على المشفى، لانه انا قاعده بالكانتين عم بدفع اجاراته وانت قاعده ببيتك لا عندك اجار ولا شيء. روحي خدي كانتين، عينك بالكانتينات، روحي خدي كانتين بمدرسه، قتلك الشغل قتلك الفلوس، روحي اشتغلي. هنا لازم نقف، الموضوع اكبر بكتير من سندوتشات ومشاريع اكل، الموضوع بقى موضوع سيادة وكرامه. ازاي مواطنه مصريه في قلب بلدها تحس بالخوف والرعب وتقرر ان هي تقفل باب رزقها علشان لاجئه استقوت عليها؟ ازاي نسمح ان قانون الغابه هو اللي يحكم ارزاقنا؟ حتى لو قانون الغابه فالحاجه الحيوان صاحب المنطقه بيكون اولى بيها، ده لو حتى كده. دي مش مجرد عرض للقضيه الحلقه دي، لا ده بلاغ على الهواء للسيد النائب العام ولوزاره الداخليه ولكل الجهات المعنيه، دي دعوه لكل مصري عنده نخوه ودم حامي علشان نقف جنب ام كريم بنت بلدنا، مش عشان نرجع لها رزقها وبس، ولكن عشان نرجع كرامه بلد بحالها. هدفنا واضح ومباشر، مش عايزين تعاطف، عايزين اجراءات حاسمه ورادعه، عايزين اللي غلطت تتحاسب وتكون عبره لكل من تسول له نفسه انه يهين مصري على ارض مصر. ام كريم خسرت احساسها بالامان، الاحساس اللي هو اهم من الاكل والشرب والرزق، بقت بتحس ان هي غريبه في بلدها، الشعور بالقهر والظلم للاسف سيطر عليها. واكيد في اسئله كتير بتدور في دماغها وملهاش اجابه، ليه بيحصل فيها كده؟